ولد. من جديد عادت يد الإرهاب لتضرب العمق السوري وتستهدف دمشق وتحديدا مرآب القصر العدلي بمنطقة المرجة في وسط العاصمة. وأكد التلفزيون الرسمي السوري أن عبوتين ناسفتين وضعتا في المرآب وقد انفجرت إحداهما فيما لم تنفجر الأخرى، ما أدى إلى سقوط 3 جرحى وتضرر 25 سيارة بحسب وكالة سانا. ونقل التلفزيون الصور الأولية للتفجير وبدت سحب النار والدخان في المكان حيث عمد الأطفائيون إلى إخماده. يأتي ذلك في وقت تشهد مدن وأحياء في ريف دمشق وحمص ودرعا ودير الزور عمليات قصف عنيفة، فيما امتدت رقعة العنف والاشتباكات بين القوات النظامية ومقاتلي المعارضة بحسب المرصد السوري لحقوق الإنسان، الذي أكد ارتفاع عدد القتلى في الساعات 24 الماضية إلى 150 شخصا، لافتا إلى انسحاب القوات النظامية من بلدة خان السبل في إدلب بعد دمار كبير لحق بالبلدة. وزار فريق من المراقبين الدوليين مقر قناة الإخبارية السورية في ريف دمشق بعد الهجوم الذي استهدفها، واطلع على الأضرار الجسيمة التي لحقت بالمبنى في وقت دانت الولايات المتحدة الاعتداء. وقال الناطق باسم البيت الأبيض جاي كارني: ندين كل أعمال العنف بما فيها تلك التي تستهدف عناصر من نظام الأسد. وعلى الخط السياسي اقترح الموفد الدولي كوفي أنان تأليف حكومة انتقالية في سوريا تضم أنصار الرئيس بشار الأسد وأعضاء من المعارضة للعثور على حل سلمي للنزاع. وقال دبلوماسيون إن القوى العظمى تدعم الفكرة التي سيبحث فيها خلال اجتماع مجموعة العمل حول سوريا السبت في جنيف. أما روسيا فرأت أن المباحثات متعددة الأطراف بشأن خطة الوساطة التي وضعها أنان يجب أن تسعى لتنفيذ وقف لإطلاق النار لا أن تحدد مسبقا شكل حكومة الوحدة الوطنية المحتملة. وأكد المجلس الوطني السوري وجماعة الأخوان المسلمين عدم قبولهم خطة للانتقال السياسي ما لم تنص بوضوح على تنحي الرئيس بشار الأسد قبل تأليف حكومة وحدة. في هذه الأثناء أكدت مندوبة الاتحاد الأوروبي لدى الأمم المتحدة ماريا أنجيلا تسابيا في كلمتها في المؤتمر العشرين لمجلس حقوق الإنسان لا مكان للرئيس الأسد في مستقبل سوريا، وأن الحكومة السورية أخفقت في تحمل مسؤولية حماية شعبها. من جهة أخرى ذكرت وكالات تركية أن قافلة عسكرية تركية تشمل صواريخ مضادة للطائرات غادرت قاعدة قرب الحدود مع سوريا اليوم الخميس وتوجهت إلى إقليم تركي يضم مخيما كبيرا للاجئين السوريين. وأكد مسؤول تركي أن أنقرة ستنشر قوات على الحدود مع سوريا بعد إسقاط المقاتلة التركية في إجراءات احترازية.